سمعنا آخر قصايدك يا بشوش. لعضل بشر كلب ما هو يستحق الحياة، نعطيه ربي ولا له في الفقارة نظر. بعد الحجر كل ما شافت عيونه كلاه، ودران بيته عقب ذا الحضر أصبح قفر. يطبخ ويشوي يجعل الذيب ينهش شواه، ليله كما ليل للرب لين قبل الفجر. ما عاد يطلع بحاجة والكورونا بلاه، بخيل جعله يموت بجوع ولا فقر. جعل المرض من عيونه لين ياصل قفاه، وسبة وفاته تسجل ماكل وانفطر. وحنا بناكل ونشبع باللحم في عزاه، هو راح خله يواجه ما فعل في القبر. الله الله، ما فعل في القبر، صح الله لسانك. يا بس ما عاش من يكثر علينا حكاه، من يسمعك يحسب انك من كلامك نمر. من تبكى هو والله اللي عالي في سماه، اكبر مصيبة تواجه لك مهايط بزر. اركد فديتك ترى صبري وصل منتهاه، حنا من الله خلقه ما نحب الصبر. شبه تنابه وحنا فوق عن مستواه، حنا نحب الوفا وافين طول العمر. اما تعذر ولا لك غير عذرك نجاه، ولا انت واجه بوجه ووجه ما هو غدر. والله لخليك عبرة سالفة للرواه، وسبة وفاتك تسجل ما تسبت شعر. العذر فيني من الايام قل انتباه، ورقة سموحة وعذر يا كبير الجعر. انا ضعيف لسانه وسبايب بلاه، وان كان عييت لا تسمح فما في خطر. مياو.